السلام عليكم خوتنا، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم في هذا يوم السبت مع اشعه الشمس décidé ت اليوم ما نخرج من الحومه، اليوم نريح في الحومه. انا نشوفوا في les matchs واني متواجد مع حبيبي حنفي. حبيبي. Ça va؟ Très bien. Tu vas bien؟ T'es beau حنفي اليوم، t'es beau، الله يبارك. بارك فيك. خلوهم يشوفوا الخلوي تاع الحومه هاي ليك هنايا، هكذا نقعدوا ويقولوا لي الناس مروان تحب تريح بزاف في les vues، وين كاين la vue واعرة وين؟ ما تنساهاش. قاليني bien sûr boulevard بوغارا، هاي من الفوق هاي ليك، ما تقوليش fan شافني من تحت، هاي ليك. وكذلك الناس اللي تقول لي مروان انت انسان في الليل تحب دير لنا musique sentimentale، musique، انا شوفوا جميع موسيقى تقيس تعجب نديرها، يعني ما عندها حتى علاقة مع، نحب la belle musique، نحب الراي القديم، نحب الراي اللي عنده معنى. Voilà l'équipe مع اشعه الشمس، ان شاء الله تجوزوا كما يقول لكم bonne fin de week-end. تهلاو في رواحتكم، هاكو en direct من Sacré-Cœur، شوية مقام شهيد، شوية.